عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم فيديو جديد وصفه جديدة. عندنا عصير ديال البرقوق. في المقادير البنات عندنا نص كيلو ديال البرقوق مفور، وعندنا 2 كيلو ديال الجزر مفور حتى هو، وعندنا عصير ديال الحامض، وعندنا كيلو ديال البنان، وعندنا لتر ديال العصير الليمون، وعندنا جوج دانون ديال الشوكولات، وعندنا جوج دانون ديال الموز، وعندنا سنيده على حسب الذوق كما كتشوفوا هنايا البنات. المهم حنا درنا خيزو فورناه وفورنا حتى البرقوق في نفس الانية. ايوا هنا البنان قطعناه وعصرنا الليمون ديال الحامض، وكنعصروا كلشي كنخلطو في واحد الانية كما تشوفوا. في الاول خلطنا في واحد الكاميله كبيرة حيت تبارك الله المهم كثير بزاف، داكشي علاش خلطنا في واحد الكاميله، عاد ان شاء الله ندوزوه للكيسان. المهم كما كتشوفوا راه الفيديو واضح. وعندنا البرقوق مفور، البرقوق اللي كنديروه للطاجين، هذاك داك البرقوق كنفوروه هو وخيزو. المهم هاد العصير كيجي صحي وزوين والمذاق ديالو زوين تبارك الله، وداك الحامض حتى هو. المهم كلشي متجانس تبارك الله. واخا كما كتشوفوا هنايا دانون ديال الشكلاط ودانون ديال البنان، واخا هكاك راه كيجي المذاق خطير وزوين. ايوا نتمنى ان شاء الله تجربوا هاد العصير وتقولوا لي الاراء ديالكم في التعاليق ان شاء الله، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو ويلقاكم في احسن حال ان شاء الله. ايوا كما كتشوفوا هنا البنات راه كيديروا دابا العصير ديال الليمون. المهم كيديروا شوية شوية من الحاجة باش يخلطوا كلشي، وان شاء الله تعالى راه كما شفتوا في الاول ديال الفيديو في الكيسان راه كيجي المذاق ديالو يا سلام، وحتى اللون ديالو زوين. ايوا غادي يحمر وجهكم قدام الضياف ان شاء الله ولا ريوسكم نيت في الدار، حيت كيعطي كمية كبيرة تبارك الله. ايوا هنايا في التقديم. يلا الفيديو غادي يكمل البنات، تهلاو بزاف في راسكم، والسلام عليكم ورحمة الله. بسلامه.